صباح الخير الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا لاباس وكاع بصحة جيدة. فيديو خفيف ظريف اليوم الاثنين، ان شاء الله نشوفوا الموني نتاع نهار اليوم ان شاء الله. قبل ما نبداو حباباتي ما تنساوش ال j'aime، حطوا ال j'aime باش يطلع الفيديو نتاعنا، واللي اول مرة يدخلوا للقناة مرحبا بكم، ديروا abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. commentaire شباب كيما نتوما، ونبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ويلا نبداو الفيديو تاعنا على بركة الله. كما قلت لكم البنات، بديت نهاري بالتنظيفات هذوك العادية، صلحت برك، راه عندي شوية كسوه راني نغسل فيها. درت شوية تنظيف الكوزينة تاعي، شفتو كانت هاد ال papier كانت تقطع لي هنايا شوية، كنت عاودته كما كنت تشوفوا، زدت هاد القطعة كاع زدتها عاودتها، يعني قلعتها وعاودت درت واحد اخر كما كتشوفوا. هذا هو، ما بقاليش هذيك الفراغات اللي كانوا كان مقطع شوية وكل شيء ما بقاليش. المهم هاد القطعة من هنا حتى لهنا هذه كاع زدتها على الطول كما راكم تشوفوا. هذه هي البنات كما قلت لكم اليوم الاثنين، نشوفوا الموني تاع نهار اليوم، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع يامس تاع التحضيرات او الوجبات، هذاك الجدول تاع الوجبات كنوريه لكم. هذا هو، راني عاد معلقاته في الثلاجة. المهم دوك نجبده ونعاودو نديرو فيه واحد ماشي تغييرات ولا برك نشرح لكم واحد شي صوالح ما جبدناهمش، كنا جبدنا غير الاكل هذا هما لاني كاتبتهم هنا، ما جبدناش على اللحوم، ما جبدناش على الوقت تنظيم الوقت، ما جبدناش. دوك نجبدوها ونعاودو نهضروا ثاني على هاد الصوالح. المهم دوك نبداو فيديو تاعنا كما قلت لكم يوم الاثنين. يوم الاثنين انا عندي هنايا العدس، كنا يامس درنا اللوبيا، اليوم راح نديرو العدس ان شاء الله، والعشيه راح نديرو الملوي. تبعوني ولا المحاجب، هما طلبوا المحاجب على الصباح، قالوا لي ديري لنا المحاجب ما ديرناش الملوي. المهم انا ندير عجينه ونشوف انا خرج منها زوج انواع. المهم هنا البنات جيت نشارك معكم العدس نتاعي، عمري ما درته هنايا في القناة، قلت نشاركه معكم. عندي هنايا طوماطيش كما شفتوا تاع هذه اللي كنا طحناها مع بعض، العدس، عندي البصله، حبه بصل وزوج سنينات تاع الثوم. المهم انا الثوم وهذاك البصله طحنتهم كما كتشوفوا، رابيتهم، درت زوج مغارف طوماطيش، فلفله حمراء مغرف صغيرة وشوية زعفران، ودرت الزيت وندير الملح دركا، ونحطهم فوق النار يتقلاو. انا حتى تقلى لي مليح هذيك البصله وكل شيء عاد باش نزيد المرق زعما. المهم هنايا جيت عبرت الكمية اللي نحتاجها نتاع هذا العدس ونقيته، يعني حوست نشوف لا فيه شي حجر ولا عيدان ولا، المهم تعرفوا العدس يجي مخلط شوية، بصح والله عجبني هذا العدس ما فيهش حاجة، يعني جيت نقية ما لقيت ما نقي فيه، يعني مليح ما فيه حتى حاجة، يعني نقي. كما كتشوفوا هنا راني دايرة الماء يسخن، ها هو وينا فيه نقي ما فيه حتى حاجة. درت له الماء يكون سخون يغلي، درت له وخليته على جهة يتنفخ ويطلق لي، يعني باش يتنحى لي كاع داك الماء نتاعه، ديك الكحوليه نتاعه تتنحى. كما كتشوفوا هنا راه تقلات لي لاصوص تاعي، نمرق ونخليها حتى تغلي. كي تبدا تغلي نزيد هذاك العدس كما كتشوفوا. وانا العدس تاعي ما ندير فيه لا خضرة لا والو، كما كتشوفوا نديره عادي غير بلا صوص، ولا خاطش انا ولادي ما يبغوش ما يبغوش الخضرة، اللوبيا والعدس نديرهم هكذاك بلا خضرة، ولا بغيتو تزيدوا الخضرة زيدوا عادي. هنايا كما كتشوفوا راني نصفي في هذاك الماء، شوفوا الماء كيفاش يخرج كحل، و شوف داك الماء كاع يخرج كاع. المهم يتصفى لكم مرة واحدة اخرى، لاصوص تاعكم تخرج صافية، ما تخرجش فيها هذاك الماء الكحل كما كشفتوا. هنايا خليت حتى بدا يغلي لي الماء تاعي كما كتشوفوا، بلعت في الكوكوط، بلعتها، درت الصفاره، ومن بعد بديت كما راكم تشوفوا هنايا بعد ما طاب لي حليت. المهم بلعت وحسبت ليها ربع ساعة ومن بعد عاد حليت عليها كما راكم تشوفوا. من بعد ما حليت عليها راه طايب هنايا، زدتها برك فلفل اسود وكمون والقزبر. الثوم ما درتش، مع درته في الاول، وزدته هنايا حرور، خليته غير شوية، زدته نص ملعقة طماطم مصبره. وهذا هو العدس تاعي، خليته راه واجد. البنات هنايا نولوا لموضوعنا كما هضرنا الفيديو اللي فات. كما شفتوا هنايا قلت لكم شوفوا كما هادو الوالا كاع ما يسحقوش اللحم. حنا اليوم نهضروا على اللحم، اللوبيا بيضاء، العدس، الكاران، هادو ما يتحقوش اللحم. شوفوا اللوبيا بيضاء تبغي القطايع الدواره كما نقولوا، العدس يبغي الحوت. هادو زوج الا كان عندكم تنجموا تزيدوهم، الا ما كانش عندكم تنجموا ديروا معاها تاني اللحم اي لحم بقري ولا الدجاج اللي ما يجيهاش normalement، لحم بقري ولا الدواره. اللوبيا بيضاء ما تبغيش حاجة واحدة اخرى من غير هادو زوج. هذه اختيارية، انا درت لكم جدول اقتصادي. كما انايا البارح طيبت اللوبيا بيضاء simple، ما درت فيها لحم، ما درت فيها دواره، ما درت فيها حتى حاجة. حتى العدس اليوم كما شفتوه simple، ما درت فيه حتى حاجة. واختياري، الا كان عندكم نجموا تزيدوا، ما كاش عندكم يعني ما تكلفوش رواحكم. هادو حوايج، هادو زوج يجوا بنان بلا لحوم ويجوا بنان. كرانتيكا يعني بكل ما عندي علاه نحكي عليها، ما فيها لا لحم لا والو. عادية نديرها غير بالماء، وغدوه ان شاء الله راح نديرها لكم وتشوفوها. ومع اني درتها لكم شحال من مرة ونوريها لكم، نعاود نوريها لكم ان شاء الله. نكملوا هنايا مع النهار كما الحد يامس درت المطلوع مع اللوبيا، ودرت كراطه، ما درتش كراطه، درت frites omelette. انا البارح درت frites omelette. مهم راني صورتها وكما قلت لكم هادو تاع العشاء كاع نصورهم لكم مع بعض، نديرهم لكم في فيديو واحد. انا درت frites omelette ودرت معاها سلطة تاع ورق عادي خضراء، ودرت معاها salade de fruits، ودرت معاها فلفله، زوج حبات فلفله كنت شويتهم هكا فوق النار طرشي، يعني عادي كما السلطة. هادو زوج اختياريين. يعني درت لكم انا درت ال frites omelette والسلطة هما الاساسيين، بصح الحوايج اللي زدتهم ما همش اساسيين. المهم نهضروا فيها نهار ان شاء الله، نهار نوجد لكم الفيديو تاع هاد الوصفات. كما قلت لكم درت البارح درت frites omelette مع سلطة تاع ورق. هنايا اليوم ان شاء الله درت العدس، ودوك من بعد نعجن المحاجب ولا الملوي، ندير عجينه واحدة نخرج منها زوج، وفي الليل غادي ندير la sauce وندير معاها بطاطا مفوره هذه تاني. و ما تسحقش لحوم، تقدروا la sauce ديروا لها thon، علبة thon، ولا ديروا لها يعني صدر تاع دجاج تطحنوه وتديروه كرات صغار وديروها مع la sauce. المهم انايا غادي نديرها simple، من بعد نوريها لكم كي نصورها ان شاء الله نوريها لكم. نديرها ب la sauce، sauce عادية بالبصله والطماطيش والبطاطا مفوره ب les épices، تجي شابه بزاف بزاف. المهم انا غادي نوريكم بعد غير الملوي والمحاجب. هذه هي النهار ثلاثة كما قلت لكم الكاران كارانتيكا، وفي الليل ندير بيتزا. طبعا بيتزا ثاني تسحق، ممكن تبغوا thon، ممكن تسحق بغيتو كفته، بغيتو تاني صدر الدجاج تاني تطحنوه تاني وديروه عادي. انا نديرها بالبيض فايض، نطيب البيض فايض ونرابي عليه. هذه هي كما وريتها لكم، يعني درتها في فيديو، يعني راني في يومين ولا درتها وريتها لكم غير هكا. يعني نهار اللي بنتي بغات تدخل التحضيري درت ليها بيتزا، كنت وريتها لكم غير هكا خفافيه. نديرها بالبيض فايض، والا كان عندي دجاج. كان جاب لي دجاج ولا ندير صدر الدجاج عادي. المهم انا نوريكم غير اللحوم اللي تستعملوهم في هاد نهار الاربعاء. قلت لكم الحوت، الا كان الحوت يعني ما كان عليه اللحوم، يعني غير الحوت يكفي. الا ما كانش لحوم طبعا المرق يبغي الدجاج، يبغي اللحم، بغيتو اللحم بغيتو الدجاج، يعني هذه اختيارية. المرق تاع الزيتون ولا اللوبيا ولا الجلبان طبعا يليق معاه اللحم، وتقلوا معاه البطاطا. هذه هي وسلاطه. هذه في العشية يا ندير سفنج يا ندير بغرير، وحده في زوج. المهم هنايا كتبت البغرير وحده فيهم نديرها. وفي الليل ندير la purée و la sauce، من بعد نشوف اش ندير فيها la sauce. ثاني la sauce كيما la sauce هذه، la sauce تقدروا ديروا معاها thon، تقدروا ديروا معاها الدجاج، تقدروا ديروها simple كما بغيتو. الخميس ثاني كما قلت لكم مرق ولا حريره، المرق والحريره، مرقه والحريره يتحقوا اللحم، دجاج ولا لحم. شوربة انا ندير معاها، تنجم ديروا معاها مكعب دجاج، مكعب جامبو هذاك ولا ماجيكو ولا عادي، بصح الحريره والمرقه يليق معاهم اللحم. وكاين اللي تجيهم بنينه بلا لحم، يعني تنجموا ديروا غير جامبو وتسهلوها على رواحكم. في العشية مشحمه مملحات مرات نديرهم بالفلفله، مرات المهم راح ندير لكم مرات كيما هنا الحريره الا درتها ممكن ديروا معاها البوراك، ولا هنايا في بلاصة المملحات ديروا معاها البوراك، ديروا سلطة hors d'œuvre، يعني في بلاصة المملحات ديروا hors d'œuvre. انا مداريه ندير لهم طبسي كبير تاع hors d'œuvre، يعني ما نديرش المملحات وندير طبسي كبير تاع hors d'œuvre، mélange هكا خضر وروز وكل شيء وكبير يشبع. كما قلت لكم في الليل نخفوا شوية. الجمعة كي طعام باين باللي يليق اللحم. المقارون هنايا ندير ليها ال thon، دائما نشري ال thon ونديره معاها ال thon تاع الطماطم. الكراطه هنايا تاني مرات نديرها غير عادية بالبيض وصاي، نديرها غير بالخضر. والمهم الا درتها ان شاء الله راح نشاركها معكم، نوع من انواع les gratins. هذه هي الوقت. نجو للوقت. الوقت شوفوا انا الصباح نايضه كلشي نديره، يعني هذاك التنظيفات تاع الصباح، من بعد ننصب فطوري كيما العدس دركا بالخف طابلي طفيت عليه، راني مريحه، راني دايرة الكسوات تغسل وراني مريحه. دوك نعجن الملوي، ندير la sauce تاعي تاع المحاجب وندير ونعجنها، نديرها في sachet ونخليها حتى العشية نشوفوا. وجدت. دوك يجوا ولادي مع 12 نحط فطوري، نغسل مواعيني ونسقدهم لقرايتهم ونرقد شوية، ندير قيلولة. انا ما نطولش بزاف في الرقاد ولا نرقد، نقول لكم قيلولة ندير شحال من الوحدة للربعه، ولا عندي ساعة، عندي نص ساعة، يعني غير حاجة خفيفة نرقد شوية. معاكم غير وحدي كل شيء، ولادي كاع يقراو. نستناهم مع الثلاثة نكون نستنى فيهم، surtout البنات يقراو في الابتدائي يجوا مع الثلاثة. هذيك هي الثلاثة نوض، كي يجوا هما نبدل لهم قشهم وكل شيء، يديبريو ويريحوا، وانا راني نطيب في الملوي تاعي، راني موجداته déjà. كي نوض نكون درته قرصته وخليته يرتاح، la sauce تاعي راها واجدة وراني نطيب مع الربعه نكون موجده كل شيء، ندير العشويه نتاعي. هذه هي الوقت. شوفوا نتوما تحكموا فيه. الا كنتي قافزه وكنتي حادقه وكنتي شوفوا تبعوني غادي نقفزكم ونحدقكم كل شيء تبعوني لحظة بلحظة تشوفوا الحداقه يا سيدي. المهم ان شاء الله يعطينا غير صحيحتنا وخلاص. كيما هنايا من درت اللوبيا، درت المطلوع، طيبتهم 12، كلشي كان عندي واجد. العشية كان عندي المطلوع، نط على كي جاو بناتي غير درت البراد تاعي تاع لاتاي يطبخ، ولا المطلوع تاعي راه واجد، درت لهم معاه غير confiture ولا وهيدي هذه هي حشوه والحمد لله. هنايا ثاني دوك مع الربعه ان شاء الله نحط لهم العشويه تاعهم، دوك تشوفوني نهار اليوم. هنايا تاني راني هانيه، زعما ديروا القيلوله تاعكم ولا تقروا ولادكم، ولا نهار 3 ما يقروش، 3 العشية ما يقروش، تسمى تكونوا العشويه تكونوا معاهم. في الليل طبعا قلت لكم ندير العشاء نتاعي عادي، يعني ما عنديش مشكلة، منظمة وقتي غاية. كل شيء نديره الصباح، كل شيء كي تكون عندكم كل شيء منظم في داركم وعارفين كل صباحكم وكل شيء، كل شيء يجيكم ساهل ان شاء الله. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم حبيباتي. ومن بعد هاد الفطور كي نحط نصور لكم، ندير لكم des photos هكا تاع الفطوري كيما صورت لكم يوم الفطور واليوم نصور لكم فطور، نديرهم لكم كاع في فيديو واحد، ومن بعد نوريكم الملوي والمحاجب. يلا كونوا معايا حبيباتي، ما تنسونيش غير بال j'aime والدعم، وتبعوني لحظة بلحظة، ان شاء الله غادي تكونوا ناجحين معايا. وهنايا البنات عجنت الخبز الملوي تاعي ولا المحاجب، ودرت la sauce هذه هي. المهم انا المحاجب كانوا خرجوا لي كاع محاجب، يعني انا درت بالزيادة، بصح la sauce كانت ياسره، ما لا درت غير المحاجب وصاي. والطريقة تاع المحاجب تاعي هذه هي، طريقه سهلة وكما هكا تجيكم سهلة ومليحه ثاني، ما تقطع لكم العجينة ما والو. هذه هي طريقتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. وهذا هو المحاجب تاوعي، ان شاء الله يعجبوكم، والى اللقاء حبيباتي.